السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي ومتتبعي الكرام، أهلا وسهلا بكم في المختبر السياسي. تحياتي لكم جميعا، تحياتي لجميع الإخوة والأخوات متتبعي قناة المختبر السياسي، وشكرا جزيلا لكم على دعمكم ووفائكم، وتحياتي لكم جميعا. بغيت نناقش معكم واحد الموضوع اللي مهم ومهم جدا باش نفهموا بعض الناس وبعض القضايا اللي خص مجموعة من الناس على أنها تفهمها. النظام الجزائري منذ الأمس هو كيروج على أن الجزائر كتحاول على أنها تفتح واحد المصنع ديال الفياط، وعلى ان الجزائر كتتجه الى منافسه المغرب، وعلى ان الجزائر تريد ضرب قطاع صناعه السيارات في المغرب، وهذه المسائل هذه من هذا القبيل. بدايه الاخوه والاخوات خصكم تعرفوا واحد المساله. بالنسبه لنا حنا كمغاربه، ما مشكلتنا مع الجزائر؟ دائما خصنا نطرحوا هذا السؤال: ما مشكلتنا نحن مع الجزائر؟ مشكلتنا مع الجزائر هو مشكل واحد، هو المشكل ديال ملف الصحراء المغربيه. احنا نعتبر بأن الصحراء جزء من أراضينا، لكن الفكرة التوسعية بالنسبة للجزائر هي الوصول إلى المحيط الأطلسي من خلال خلق واحد الدولة دمية، من خلال واحد الحكومة دمية، من خلال واحد تنظيم إرهابي دمية في يد الجزائر من أجل الوصول إلى المحيط الأطلسي وتصدير خامات الحديد وتصدير الغاز والنفط، وعزل المغرب عن محيطه الإفريقي، حتى تنفرد الجزائر بقيادة ما يسمى سابقا بالعالم الثالث. العالم خرج من الحرب العالمية الثانية وخرج من الحرب الباردة نهار جدار برلين، ومشى الاتحاد السوفيتي يرقد، وما زال هاد الناس شادين في نفس الافكار البائده ديال هاد المراحل هذه اللي تكلمنا عليهم. يعني الناس مازال ما وصلتش عندهم حتى 1990، وذكرهم على ان الاحداث ديال 90 وزيد على العشرية السوداء وزيد على ما يحدث وزيد على التصرفيق هذا، راه غادي يكون في المستقبل ديال الجزائر، لانهم هما مازال مساكن عايشين في ما قبل 1990. مازال شادين متمسكين في افكار ديال الحرب البارده لحد الساعه، مازال ما لقاوش ليها حلول جذريه من اجل الوصول الى اهدافهم الاستراتيجيه. فهذه من بين القراءات في هذا المعطى. المعطى الثاني هو ان النظام الجزائري حط راسو في موقف حرب شامله مع المغرب. راه غير ما قادرش يحرك الجيوش ديالو، هو راه باغي حرب، ولكن راه ما قادرش يحرك الجيوش ديالو. نعطيكم على سبيل المثال المنافسه الاقتصاديه اللي باغي يدير النظام الجزائري تندرج ضمن الحرب الاقتصاديه ضد المملكه المغربيه. قطاع الغاز حاول على انه يضرب الاقتصاد المغربي، حاول يدير جميع التحركات المشروعه والغير مشروعه من اجل ضرب الاقتصاد المغربي، حتى من المساله ديال الشهداء السائقي الشاحنات في مالي هي جزء من الحرب الطرقيه التي قادتها الجزائر ضد المملكه المغربيه. وهذه المساله هذه لابد كذلك من قراءتها من عده زوايا. من زاويه اخرى كذلك لا بد من قراءة أو لا بد من وضع مجموعة من القراءات الأخرى في هذا الصدد. محاولة الجزائر وضع أسس ولبنات أساسية من أجل إيجاد مصانع لصناعة السيارات، أو أسس صناعية لصناعة السيارات. الهدف منها ليس هو تقدم الجزائر أو منافسة الجزائر على المستوى الدولي في صناعة السيارات، وإنما فقط لضرب صناعة السيارات المغربية. هذا هو التفكير الجزائري، وهذا هو العقل المحدود للنظام جوج بغال. لحد الساعة مازال ما وصلوش الفكرة ديال على أن النظام، أو ما وصلوش الفكرة ديال على أن المغرب يقود يعني مناطق الجنوب، أو يعني عالم الجنوب في اتجاه صناعة سيارات جنوبية محضة. يعني حتى من مصر الآن من بغات تصنع السيارات ديالها، جات للمملكة المغربية باش أنها تاخد التكنولوجيا وتاخد التجربة المغربية لصناعة السيارات. الهوكلانديين شنو مشاو داروا؟ مشاو داروا واحد البراكة عمروها بالقصدير، جا لهم داك الوزير ديالهم. والمشكلة هو أن بالنسبة للنظام الجزائري هو على لسانهم هما ماشي على لساننا حنا، هو أن هذا المصنع تابع للدولة، يعني ماشي القطاع الخاص. يعني الفكر الاشتراكي مازال حاضر، الدولة المتدخلة. يعني هذه المسألة هذه لابد من قراءتها. المغرب ينتج مليون سيارة سنويا، الجزائر بغت تصنع سيارة واحدة أسبوعيا. تخربيق. يعني هذا بحد ذاته يندرج ضمن عدم وجود دراسات استراتيجية، عدم وجود دراسات الجدوى
جيب حل الحانوت باش انك تضرب غير جارك، انت ما غاديش تربح. ولكن هذا هو التفكير ديال يعني النظام الهوكلاندي. وكما قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ولا يحق المكر السيء الا باهله. فهذا المكر السيء هذا كيخص اليوم يخسروا الملايير ديال الدولارات. وانا راه بزاف ديال منهم السلال، منهم بزاف ديال يعني الوزراء في الجزائر القديمة آه، مازال يقبعون في السجون، نتيجة لأنهم فقط خسروا الملايير ديال السنتيمات ديالهم، يعني ممكن نسميوها بضعة آلاف من الدراهم، باش انهم يضربوا صناعه السيارات في المملكه المغربيه. وهذا كان باعترافهم. يعني هما كيحاولوا من اجل ضرب الاقتصاد المغربي، وفي الاخير كيقول لك المغرب يتامر علينا، يحاول ضرب الاقتصاد. المساله يعني ليس هكذا يصنع اقتصاد يا بني كرغل. فالاقتصادات تصنع بالتعاون وبالتكامل، وبإيجاد خطط استراتيجية على المديين المتوسط والطويل، من أجل جني أرباح كبيرة، وليس فقط خسارة الأموال من أجل ضرب اقتصاد بلد مجاور. في الآخر شكون اللي كيأدي الثمن؟ هو بوصبع مضبع راسو مربع اللي كيبقى ليه غير الطابور واللعنة بحال الكلب. هذا ما كان لدينا. تحياتي لكم جميعا، نشوفكم بخير إن شاء الله. تحياتي للجميع وإلى اللقاء.